اليوم راح نتعرف على 5 أسرار من عالم السينما، شغلات نشوفها دائما في الأفلام لكن عمرنا ما ركزنا وحاولنا ندقق ونعرف شو السر وراها. قبل ما نبدأ الفيديو اليوم حاب أراويكم الدرع اللي وصلني مؤخرا من اليوتيوب، وهذا اسم القناة، ما أعرف إذا واضح على الشاشة ولا لا، بمناسبة ال100 ألف مشترك. أول مرة توصلني جائزة واستانس فيها جدا، ولكن في نفس الوقت ما حسيت انها ملكي وحدي، حسيت انها ملككم انتم. ما وصلنا لها شيء الا بفضل من الله، ثم بفضل دعمكم وتفاعلكم المستمر. الله يقدرني دائما اني انشر المحتوى المفيد اللي يرقى بذوقكم ويصل الى ذوقكم الرفيع، وان شاء الله دائما نكون اسرة واحدة وعائلة نفيد ونستفيد من بعض. واتمنى بصراحة، انا مو متعود اني اطلب منكم لايكات او ان تفعلون زر الجرس، ولكن فعلا في النهاية صوتكم هو اللي يفرق. اتمنى اللي يتابعني ومو مشترك يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصلكم المحتوى أول بأول. وإذا حسيتوا أن المحتوى مفيد وممكن يفيد غيركم، أتمنى أن تشاركون الفيديوهات مع الناس عشان توصل لناس أكثر وأكثر. عموما ما أحب أطول عليكم، خلونا نبدأ بموضوع اليوم. موضوع اليوم راح يكون مختلف شوي، عادة أعطيكم 5 نصايح ممكن تطبقونها وتطورون من نفسكم، ولكن اليوم ما راح تكون 5 نصايح، راح تكون مجرد 5 معلومات أو 5 أسرار أتوقع أن ما تعرفونها أو مو سامعين عنها من قبل، وفي النهاية يمكن يكون بعضها ممكن تطبقونه فعلا وتستفيدون منه في حياتكم الشخصية. السر السينمائي الأول مثل ما هو متعارف عليه أن الرجل كل ما كان طويل القامة هذا قد يعني أنه صاحب شخصية قوية ومؤثرة على اللي حوله. لذلك مخرجين السينما دائما يحرصون أن بطل الفيلم يكون أطول شخص مقارنة بالشخصيات الثانوية اللي معاه. فلو كان بطل الفيلم أساسا ممثل قصير القامة، دائما يخلونه وقت التصوير يوقف على شيء مرتفع مثلا خشبة، أو أحيانا حتى يفصلون له جوتي أو حذاء الله يعزكم يكون مرتفع من الأسفل، بحيث يضيف لطول 10 سنتي أو حتى 15 سنتيمتر وقت التصوير. هذه بعض الصور للممثل القدير روبرت دينيرو مسربة من تصويره لأحد الأفلام، ويظهر أنه لابس أحد هذه الأحذية الخاصة بالتصوير واللي مرتفعة من الأسفل. كذلك حتى لو ما كان الممثل أساسا قصير القامة، ولكن الممثلة اللي معاه تشارك البطولة نوعا ما طويلة أو في نفس الطول، فدائما يحرصون كذلك أن الممثل يلبس شيء يكون مرتفع بحيث يكون أطول من الممثلة اللي تشارك دور البطولة. وأحد أشهر ممثلين هوليوود وأكثرهم وسامة الممثل توم كروز، طوله ما يتعدى 170 سنتي، ولكن لو سألتوني ليش في طلعاته العادية أو يوم يحضر حفلات الأوسكار ما نحس أنه صار أقصر من ظهوره في الأفلام، نحس أنه طوله عادي طويل وصاحب شخصية. في الحقيقة في سر ثاني في الموضوع، أغلب الممثلين القصار ما يلبسون جواتي عادية، يلبسون جواتي مصنوعة من شركات خاصة اسمها إليفيتر شوز. فكرتها مثل الكعب للبنات، هي جواتي مصنوعة للرجال فيها كعب مرتفع من الأسفل ولكن داخل الجوتي، صانعينه بشكل مخفي، فأنت إذا شفت الجوتي بتحس إن جوتي جلد عادي أو جوتي رياضة حتى، ولكن اللي يلبس هذا الجوتي بيزيد ارتفاع 10 سنتي أو حتى 15 سنتي بدون ما ندري. طبعا هالجواتي موجودة للناس العامة مو بس للمشاهير، اسمهم إليفيتر شوز. إذا كنت إنسان قصير وتبى تزيد لطولك شوي بدون ما حد يدري، تقدر تطلب لك واحد وتجربه. السر السينمائي الثاني كذلك عن زيادة الثقة، وهو باختصار انك تحاول ما ترمش وانت تقول شيء او جملة مهمة. هذا الشيء تعلمته من الممثل السينمائي الحاز على جائزتين اوسكار مايكل كين، خلوه يشرح لكم الفكرة احسن عني. And if I keep blinking, it weakens me. But if I'm talking to you and I don't blink and I just keep going and I don't blink and I keep on going and I don't blink, you start to listen to what I'm saying. And sure. It makes me a very strong person, as opposed to someone who is sitting there going, which is someone who's completely flustered. هاي الخدعة البسيطة دائما يستغلونها في عالم السينما. ابدأوا لاحظوا المشاهد القوية والمؤثرة اللي تحمل أو توجه رسالة للمشاهد، تلاحظون البطل يتكلم فترات طويلة 10 ثواني 20 ثانية بدون ما يرمش مرة واحدة بس، ودائما يقولون أن النظرة أحيانا تكون تعبر أكثر من الكلام نفسه. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Let us fight for a new world, a decent world,
that will give men a chance to work, that will give youth a future and old age a security. الخدعة السينمائية الثالثة هي عن البكاء والصياح في السينما. كيف نشوف الممثلين يدمعون؟ أحيانا نشوف عينهم حمراء والدموع تبين صدقية، فهل حقا حقيقية ولا الموضوع موضوع قطرات عين يحطونها قبل المشهد فنشوف الدمعة تنزل؟ أحيانا يلجؤون إلى هذه الطريقة وفعلا يقطرون العين، ولكن في جهاز ثاني، في شيء اسمه ميثانول تير بلور أو ميثانول ستيك، وهو عبارة عن جهاز صغير فيه قطع صغيرة أو كريستالز من الميثانول، وفي قطنة تحمي ان هاي القطع تطلع، ولكن شخص ينفخ فيها فيطلع بخار الميثانول في عين الشخص الثاني، فالشخص اللي راح يمثل انه يصيح ينفخون في عينه بخار الميثانول، فعينه تتحسس شوي وتصير حمراء وتقوم تفرز دموع تلقائيا. هذا الجهاز موجود فعلا، تقدرون تبحثون عنه، وبعض الممثلين استضافوهم مرة مثلا في برنامج ذا ليت ليت شو باي جيمس كوردن، واستضافهم وسألهم عن هالموضوع وجربوا فعلا الجهاز، جربوا على المذيع نفسه وجربوا الممثلين الموجودين، ونقدر نشوف مثلا هذا الفيديو أو مقاطع منه وكيف الدموع فعلا تطيح والعين تصير مثارة أو فيها نوع من الحساسية. وهاي الطريقة وهذا الجهاز موجود من سنين طويلة ودائما يستخدمونه. صح انه ممكن يؤذي العين او يسبب حساسية، ولكن هاي الحساسية وقتية تنتهي بعد تصوير المشهد. السر السينمائي الرابع هو قوة الميك اب. ما راح اتكلم عن الافلام اللي تعتمد شخصياتها اعتماد كلي على الميك اب اللي يلونون اشكالهم مثلا افلام الرعب او الشخصيات هاي المعينة، ولكن بتكلم عن قوة الميك اب في الافلام العادية. اغلبنا يمكن شاف الفيلم الشهير ذا جاد فاذر، وانا اول ما شفته كنت منبهر جدا بقوة تمثيل مارلون براندو، حتى طريقته وهو يتكلم كان دائما تلاحظون شفته اللي تحت نازلة شوي او مايلة. بين لنا دور الإنسان الكبير في السن اللي فقد التحكم في كل عضلات وجهه أو وجهه، فما يقدر يتحكم في بوزه أو الفم، فكان أداءه مبهر جدا. ولكن بعدين وأنا أبحث أكثر عن الفيلم لاحظت أن هذا الشيء كانوا صانعين له بالميك اب، كانوا مركبين مثل قطعة داخل وشادين بوزه بشكل، فالشفة هي دائما كانت شوي متقدمة للأمام بهذا الشكل. كان هذا كله ابداع الميك اب. راح احط لكم بعض الصور تبين كيف كان وجهه قبل الميك اب وبعد الميك اب، كبروه تقريبا 20 سنه اكثر. هذا الفن ما اقول ان مارلون براندو ما ابدع في الدور، لا بالعكس كان ممثل قوي وما حد ينكر ابداعه، ولكن ابى اضيف الى هذا الشيء ابداع صاحب الميك اب اللي كان اسمه ديك سميث، وهو احد اللي حصلوا على الاوسكار، جائزة الأوسكار خاصة بالميك اب على إبداعه في أفلام عدة. أبدع وايد سواء في جاد فاذر أو في أفلام مختلفة، فحبيت أنوه عن هذه النقطة. السر السينمائي الخامس والأخير هو أن في السينما عادة يحفظون الحوارات حفظ. الممثل يؤديها بطريقته ويوصل لنا مشاعره، ولكن لو كان الممثل صاحب شخصية ولا مكانته في السوق أو في هوليوود فيقدر يفرض عراية على المخرج ويقول للمخرج مثلا أنا تعبت ما بأحفظ هذا الحوار، خلاص هالحوار مو قادر أحفظه، اكتب لي إياه بطريقة معينة بحيث ما يبين قدام الكاميرا وراح أقوله أو أديه بطريقة ما تبين إني قاعد أقرأ قراءة مباشرة من شخص قدامي. ساعات يكتبون الكلام على شخص قدامه أو يحطون الأوراق في طاولة ما تبين، فتلاحظ الممثل ساعات يطالع تحت وهو قاعد يقرأ ويؤدي الكلام اللي قاعد يقرأ. ولكن هذا الشيء ما يصير إلا مع ممثلين كبار. لو مارلون براندو طلب هالشيء أكيد راح يسوون له إياه، ولكن مو كل حد. دائما يفضلون أن الشخص أو الممثل يكون حافظ الحوار ويؤديه بطريقته عشان توصل مشاعر بشكل أفضل. طبعا التقنيات تغيرت مع الزمن، الحين في أجهزة متطورة مثل التيلي برومتر، هو الجهاز اللي يستعرض لك الكلام أو الحوار بسرعة معينة ويتبدل مثل سلايد شو، وهذا الجهاز يستخدمونه مثلا في برامج تلفزيونية أو في الأخبار، بحيث أن المذيع ما يكون حافظ كل الكلام، لكن يظهر له في شاشة قدامه خلف الكاميرا ويقعد يتغير الكلام بحيث يقرأ بالسرعة اللي تناسبه. وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، أتمنى أن المعلومات تكون عجبتكم وتكون جديدة وغريبة عليكم. شاركوني رأيكم في التعليقات، خبروني شو هي المعلومات اللي كنتوا تعرفونها وشو هي المعلومات اللي جديدة عليكم، وإذا كان عندكم معلومات أو أسرار سينمائية ما ذكرتها في الفيديو أتمنى أيضا تشاركوني فيها في التعليقات. أتمنى أشوفكم على خير، وإن شاء الله الحلقة تكون نالت على إعجابكم. مع السلامة. Affacciati alla finestra e guarda, ragazzi. Alfredo è bellissimo! Da via, da via!
Un cinematografo! Bravo Alfredo!